سلام سلام فتواتن كبرانن أمل العالم تركو ناي شانالي بيتسب كمي تخونو كل سلام دي جايس اكزابير مسكن بوغني سلامية نسغاتكم وين بابزالهم و سلامكم بزح ترفي بلالي دك عبيت واي معري نايلو معنتي فيديو زخون كعمالتيو أبز حلفة فيديو بزخون قطعمي زخون فيديو سرحو اقرا من قديسي الصراحة زفتحخن ويكا عد خيركن كت صراحة زي تمتشوك كمان قطع جنزب زي لكن كل نجار سلاز خبر سبز حز كذا أنا يوتيوب فيسبوك تيك توك أبز حز كذي من بق أوجه كيف زخا عندما أتاو ترخو له صراحة بأونلاين سلازن هسي ترى لي خن يوتيوب ترى لي خن تيك توك ترى لي خن فيسبوك صراحة إلس إلى أقرب من قد إياه شو بلا يعني رو مالتي أنا بقولك على خانسي تايم ما يخلكم نسخر أسرح خزيت الوادي تاير خميرو ما عاد صرف بقى ما عاد كم تتر وزن لهم ما عاد صرف دي تتصرف فوق على تيلي وناس كود سب زوز عندك هاو سبسي كتوز يزيتو لك أنا تنهي بقى ككندوس نسخة حفر مالتي بتكومنت زحفسي ككندوس أنا حفيرة خميديو حدث تصرفي كتصرف كل نت أنا حزت تصرف نعي قرين زي خونسي كم جيرو خيلو خمزي الناس تصرفسي كم جيرو خيلو ويلك خاوس حدا سمات بتعمي حماك على تتصرف مو بروفايلهم أتيرة جندو من معي بروفايل يولا من مالتي فيكي خون تاي خون يفلتن أنا دق عبيت وي معري أوكي تشجر يولي نمتي تتصرفكم من يولي جن يوتيوب سارح خي نستخدعه زي تلوت كنزولكمني እግዚአብሔር ይመስገን አይተለወጥኩን እኮ ይበልኩኝ አነ ለውጥ ስለዘለዎ ينبر سرح زلخو متشس ኣብ ዩቲዩብ መዓል ናፊቕኒ ወይ ከዓ ካልእ ይኾነይ ግዴታ ማለት ግዴታ ሲ ኣብ ህይወተይ ለውጥ ዝረኸብዎ ኣብ ሚድያ መጽኤ እዚ ገይረ ክፍል ይብለኝ ወዶ ግን ድማ ኣነ ብናይ ለውጥ ስለዘለየ ንስኻትኩም እውን ወይ ከዓ ንስኻትኩም እውን ሰሪሕኩም ንኽትለወጡ ስሩሕ ዝለኩም ዘሎ ምክንያቱም ብዙሓት ኣሕዋተይ ክሽገራ ይርአን ስራሕ ሲኢነ ናብ ገዛ ኮፍ ኢለን ይጭነቃ ምናምን በቃ ገዛ ክራይ كاليسي أربك أجازة خراي مخفلز إن اللوا بقولك عدمو أبعد خيرن كعني اتزل جنزب بزح مسلوني خدامو كأو عد خيرن كعني منهم كي جارات جنزب يودام تملس الناس الدز خرا اللوا مالس لذي اتزلني هجنزب اتي أو عد عرب سريحن عد زعمت كنا جنزب بق أنا خول نجار ندحر أو خاو ندحر تبلعة خاو ندحر تنقصها كأو خرانكن كأو جزا خرايكن كأو جزع خنت ندحر قينو تجنزة أو رح كنت وداس خليا ولا حس جزيسي ولا ميلني هاللهم تقامات جنزة توداي تيرا مستقامات جنزة تتقامات جنزة زخانة قوامي نجار حز لمثالي وي مكنة جزاء بودمو تسرح له حدا ويكعني بوتا زي خنس وي بعدو برماريت جزي كوف خاف تبلو سروح جزات جزمو بيانس جزا خراي أول حمش تشبع على من دي بكايو ما يبكاي ولا سلسة شحدوخن سروح جزا حزي بعدو مريت كافت جزا ولا نسألت كوندمنيم تجزا أمو بقالك عدم أتاو من تان كتر خبالا متشس أبز حزي جزي كثير كاتشوت أنا جريلن عم مريت مجزانا أو كوندمنيم مجزا ብቻ ሓፈሻ ቋም ነገር ገዛ خلي خنسي ወሲክ ነበር ከሲር ክንሽጦ ነገር የለን ታይዳ ሓዚ ባዶ መሬት ንግዚኡ ኣታዊ ትረኽባኒ ይኸን ኮንዶሚኒየም ትኾይን ኸዓኒ በቃ ምንም ነገር ተውፀወፃ ስለዘይብል ግን ጥራሕ መግዛእ ስለዝኾነ ብትገዛ ኸራይ ኣታው ትረኽባሊ ይኸን ስለዚህ ካብ ባዶ መሬት መግዛእ ደግሞ ከምዚ ይበልጽ ባዶ መሬት ክትገዛ ኣብ ዝሓሰብክን ባዶ መሬት ገዚእኽን ግን ድማ ሰሪሕኽን ከተካሪ ከዓ ክትነብራለ ኣብ ዝሓሰብክን ግዜ ኸዓኒ እቲ ኮንዶሚኒየም ሸጥክን نياتون كافتي زنورة جنزب لعلم بي كاوب تحت يخونن انتن زلكانا زرو تزلكن جنزب سي اقوى من اقرد امر نخداني نمبلع نمزننا لكن سيتطفو لذي قدن سودما قدن كبال اكساتيك خدان لو ودو اتي عد عارو سرحنا جنزب كم تزول كنت قورما نعخاتك من قصة أسخون دمو كاف يوتيوب ديو كاف فيسبوك ديو كاف تيك توك ديو كاف تفعلي سوشيال ميديا حزب هو اللي يخفلي سريحا تاريخي كنا اكزابيري مسكن يكون ديكرات حواتي لذي نسو إلا إيا كاوخ عني نسخد أما زي تلوات كله تولاني أنا ما اكزابيري مسكن يوتيوب سريحا مالتي قعبيت وي يوتيوب سريحة جن كيت سنبر جايس بك هم تخين دا خلاتنا هنا أعتقد ليكم مالتي يوتيوب سريحة سي
مكينانا جزا أيه ترديكم دم لك عبيت واي إذا تريقوا زلهم جزا بيتي بصريح يا جزا أيه كأوها عني كميز مسألة جزا مكينا ونلاتني كاريكم يوم مالتي بايزوي مرة علي أنا رجع عبيت واي إذا مكينا يروما كم دي أتمس مالتيو تايرا أنا لك جزا مكينا كم زلني هفتم يزعوتي كل جزء تحت إلى مسرح يزفوتو مالتيو أنا رجع عبيت واي أنا ون أزلوت زيري أي سرحوا بفيسبوك ترى اللي خم حزي فيسبوك عمي يزخف مالتي فيسبوك حزي أو يوتيوب بقى أنت هيك سرح الكابون تجنا يا خايفة اللي إياه كأخ عبد عمنا وح فيديو دل إيو ناي حمش طريقة سرح خنقنا ناي 10 طريقة سرح خنقه ناي 20 ناي 3 طريقة سرح خنقه أتاويو يفعل أيو فيسبوك ونا يوتيوب سامعنا مري فيسبوك حزي ولا جمش دقيقات خنسي ناس ساعة خندي نتعرف خندي جزعنا الخنديو نحر أسرح خن بتعمي زوات نحر أفتي مخفل استيبات خن مالتي كاو فيسبوك عني ما نمسافي خافته حزي يوتيوب ساوك خافته خلون الفيديو نعو زتأكم نجرت هاي يو خاني له تارس ويتا فيديو ريمبي يوتيوب بعد سي خافتني فيسبوك جن حنت فيديو سألكن بق أنا فتي فيديو زول أتو تلامو كاو بق سألكن شرطة تبلغ خلخن قنجة فيديو ترى خوينو اسكع مجرشات سماعي خن أي خاني دوما مقفاتكن جن يتغاريان مالتيو إن فيسبوك ببعلي بق ببعلي إذن شراتت بزح فيو خاطر خولو أب فيسبوك زركا فيونا أب يوتيوب زركا فيو يفلالينا بعوج دوما فيسبوك تسرح خن دوما يمرز بتلي لو ما مو كونفيدنس زلك مالتي بقى هذه درفو اللي خا ليلة القان 9 ساعة ويك عز خون بقى فريز ولا عينة فيديو تسريحهم بتعمي زريالكن يوتيوب حزي درفي اي فوتي نايسب نجر منم يزي فوتو زي شجار اللو يوتيوب كمان تيك توك نا فيسبوك منم شجر يقول مالتينا بزيد لخنو سوشيال ميديا سريحن كم تزولكو خن حزن او نت كميديو أو عد عرب مالتي أو عد عرب دمسي بقى خمزي نافقات ولا دخن ولا تلك نافقات ولا رك نافقات سواءك نافقات عدهم كل جاريفكن من علباتكو شحيحة مشتي ريال حزي كل تشحر ريال كتسرح تخلاقن كل سو كل تشحر ريال أي سرح مزح شحيحة مشتي ريال يسرح برجع سرح كأرم جزهري لا إنج أبزخون سعدومو سرح فتح خن كوف طلع خن بزح لقرا اللورة سلزي بقى الطقة ليسي بقى عمت مولو كعسرت عمت مولو تسارح خن بتتفكرني أتاويش حسنا سويش حروعتي ساون تترخي باينا بش إحنا سلسن ريال عند مدام كاب تسرحة 500 ريال بيتو 500 ريال وعدهم تسارح خن أبيك الرخاب سامينا مدري مكنياتهم أبعد 5 بيت سب كايخا دريت كان نفاس تسح مس هايمانتك حزي أبز عدي سخاتك أرثوذكس تخينكن اتي تفوتو انتي تهارفو ان هايمانتكن بقليلو بيت كريستيان يتخدان بچا بزح ነገር ጸጋማት هلا أب سدت مخان سدت ብቻ ዘይኾነሲ ኣብ እንዳ መዳም ምስራሕ ማለት እስር ቤት ማለት እዩ ስለዚህ ሽሒ ሓሙሽተይ ኣብ እንዳ መዳም ካብ ጠቕላላ ካብ ትሰርሓ 500 ريال ولا 400 ريال زي تخون بيتي ويكع بفيسبوك عب بتيك ورحاوي ندحر أتاو غيركن أخلت بقى خلنا خلت تشحر على الرأي مالتي مكنيات مزي أو عد خنيو كم من دام عيسى 4 ساعات أي تلف أخنن حدا كلايك عني بزح ناس جزيرة أخنالن يوتيوب ويكع فيسبوك ويكع تيك توك بقى ترفس رح خايو كأوخ عني بسوشيال ميديا سرحة بتشازي خونسي بتندى مدام عملت رياخل تعمل سرحنا دوما بقى جركن قوام سرحة وانتو تسأت خلاخن نعاقات كن زمتشوكم مساخات كن زخيد بيزنسات مالتيو أنا دق عبيت وي معري أنا يوتيوب ولا أورحي 100 يورو ولا أورحي $100 يخفلني نعيه كندا 10 دولار يزريو مالتيو مكنياتهم عند مدام سريحة تجنزة كم جري يمسألهو ولا عند مدام سريحة شحريال تخافيلاتني على يوتيوب دمو $100 تاريخي بورحي نعي كندي شحرياليو مالتيو مكنياتهم عند مدام كم جري سريحة يمسأس لازم فلتنا كبرات حواتي أنا نعاقتكم كم حساب الأنبر قديت أسرحوني يخوني نعاقتكم كم زمتشوكم جن يوتيوب هيوت كم زلوت إذا ما عبيت يوتيوبرات تريهم منكم كالي يسرحوا كيولهم ما حدا داري يوم نسو حزي أبرش ناروتا زبهرني وحزي ومحارات مالتهم أبرش رتا إن هايمي إن بروكي تتريوهم زياتهم
زخل ماكينة زمناو ماكيناتات حيزوم تريقوم زلهمكو بنا يوتيوب تسرحيو ترديكم ديكورات حواتي بنا يوتيوب تسرحي قنساتهم بيانس لعلى 300 شح لعلى 500 شح فيو يزرع لهم بطعم يزرع لهم كأوقعة أملا علم زل سبتر لهم بولك زقاصر بزحيو مالتينا كرات حواتي جدًا بقولوتي خوان نسرح خاز مزب أونلاين سرح حبوتهم زت خلي خاجنزب فتقرت فقير الكاس بخل سرح خاي مز يوم على تيا مبرن دام مسرحسي أو سدت كينكا مها عجزت عزي خمس رح سار 4 ساعة مس نافقت كامس بصح نجار سرح خامس أسكب بيديونا بزيلس